السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في مدينة معسكر ولا ولاية معسكر. الدخلة تاع معسكر هذه هي وهران، منا راهي، منا وهران، صح، طريق وهران، منا معسكر. يا اللي راكم هاد الجهة، كاين هنايا فيرما صغيرة تاع كباش، راهي هنا. شوف الدخلة تاع معسكر تاع عجبك، جاية simple، الله يبارك. شو هنا راهم يساوموا، ها راه عارف، ها راه الدخلة، ها راهي الدخلة، ها راهي تاع معسكر، هاي الفيرما. اليوم أنا الجمعة 15 ماي، العيد بقي له بإذن الله، عيد الأضحى بقي له 12 يوم. الحال راه شباب، البرد العاد ما شاء الله. هاي شوف هاي الناس معسكر يعرفوا هاد البلاصة، الدخلة تاع معسكر، يجوا معسكر بزاف. هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، جمعة مباركة. هما لهنايا راهم غاليين الله يبارك، من 10:30 وطلع، وراهم غادي يردوهم تولوا تشوفوهم غير في حديقة الحيوان. صار كيما حديقة الحيوان دروك تشوفهم، ها الشبك وتشوف ما تشري ما والو.